كيقولوا لي هذا الانمي هو الافضل في العالم. باش يكون انمي كبير خاصك شخصيات كتشد، اشرار كبار، معارك كتحبس النفس، خاص لحظات اللي كتحبس الدمع وكتخلي القلب كيتقبض. كل شيء هادشي لقيتو في انمي واحد، انمي جمع بين الضحك، الدموع، القتال، الدراما، بين الجنون والعظمه. ماشي غير قصه، هذه تجربه كتخليك تعيش كل لحظه بحال الا كنتي فيها. شنو غادي دير الا وليتي نصف انسان ونصف غول؟ في مدينه طوكيو كاينين مخلوقات سريه كتسماو الكيلان، كيشبهوا للبشر ولكن كيعيشوا على لحم انسان وكيتخباو بين الناس بلا ما حد يحس بهم. كينيكان شاب كيبغي يقرا ويعيش حياه بسيطه، حتى وقع ليه حادث خايب قلب حياته كامله. من بعد عمليه غريبه ولا نصف انسان ونصف غول. من هذاك النهار وكان بدا كيعيش في صراع مرعب بين عالمين، واش غادي يرضى بالواقع الجديد كغول ولا غادي يبقى متعلق بانسانيته؟ مع الوقت كيتعلم القتال وكيواجه جيلان خطيرين ومنظمات سريه وحتى الحكومه اللي كتخبي اسرار مرعبه. هذا ماشي غير انمي، هذا انمي ديال الرعب، الاكشن. هذه القصه فيها الم. طوكيو غول صدمه وتحول نفسي كيخليك تراجع حتى نظرتك للحياه.